Voilà. Ok, je reviens directement au Photoshop et juste pour voir, on a problème les couleurs, لكن عندنا image de synthèse تخدمات في logiciel يعني تصايبات à 100% في logiciel 3D. Ok, عندنا دي بروبليم في هاد ليماج، ما تيبانش لينا التكستير ديال لي ديتاي ديال لي ماتيريو، يعني تنشوفوا يعني با مال ديال البوا على الباركي، لي ديتاي ديال الماتلا، لي ديتاي ديال الطابلو. اوكي، هاد البوا اللي كاين عندي هنايا على تنشوفوا هاد الصفوريه اللي غلبات على الحيط، نورمالمون خصو يكون بالبلون بحال هاد الكولور اللي كاين هنايا. هاد البالون خصو يكون تا هو يعني ستيل بالون مي تيب ديال لي شاز اللي تيكونوا بهذا الشكل من يعني منفوخين على. اذا عندنا دي بروبليم في لي كولور، عندنا بروبليم في البروفوندور ديال ليماج، عندنا بروبليم في التوزيع ديال كوتي ليميير اي كوتي بارتي اللي خصها تكون بليز او موان سومبر، وبارتي اللي خصو يبان لينا في الضوء، وبالضوء خصو يبان لينا لي ديتاي ديال لي زيليمون اللي كاينين. اوكي، اذا حليناها في فوتوشوب. خاصني نديبليكي الكالك ديالي باش يلاه نخلي دائما لوريجينال ونشوفوا الموديفيكاسيون شنو هو غادي نابليكيو عليها. اذا او نيفو ديال ديبليكاسيون ديال الكالك تنعطيكم لا تكنيك لي تري سامبل. سينون راكورسي كلافي كوموند جي اون ويندوز كنترول جي، سينون مني كالك على نوفو كالك بار كوبي. فوالا تلقى انني عندي الراكورسي كلافي اللي هي كوموند جي سينون كنترول جي اون ويندوز. Ok, alors, filtre, caméra RAW. C'est très important de caméra RAW. أنا سوي سير سيرتا ما تقدروش تادابطاو معاه في الديبار، خاص شويه ديال لابيتود ديالك مع كاميرا الراو وكاو باش تبدا تفهم. يعني سيرتو لي ديتاي اللي انت خاصك تركز عليهم او لا تعطيهم لامبورطونس في الريغلاج ديالك. اوكي، اذا مثلا لونسي كاميرا راه تلقى هاد لي ريغلاج ديالي. هذا تقريبا فيرسيون الا مشيت ابروبو فوتوشوب ابروبو دو كاميرا راو، يعني سي ان اكستنسيون اوكي على ادو فوتوشوب كاميرا راو فيرسيون 13. الا مشيت ديريكتومون عند ادوب على وهبط لا بارتي يعني لي اون با، غادي نلقى كاميرا. ديجا انا كاميرا الراو عندي، فوالا ها هي كاميرا الراو. عاطيني مديكلاري ليا ديجا ادوب بانه راه عندك اجور، صافو دير راه ديغنيير فيرسيون راه ديجا خدام عليها. كما قلت لكم كاميرا الراو راه ستان ابليكاسيون غراتوي على 13.2، هي اللي عندي تقريبا. جيست انه يكون فوتوشوب مانستالي عندك باش الله تانستالي هاد الكاميرا الراو. اوكي، كوموند اش اي فوالا صافي راه بادي راه تنسجل. لا اله الا الله، هاد الوليدات وانت تهضر معاهم بان راك تتسجل راك تتسجل. اوكي، اذا كما قلت كاميرا الراو سي تري امبورطون على. الوغ عندنا هاد لي ريغلاج لانه شي واحد فيكم الا خدم على كاميرا الراو 12 جو كخوا غادي يلقى يعني جيست ان بتيت شونجمون. كانوا لي زوتي هما شوفين ولاو كانوا نورمالمون اون على، كان شي حاجه فيرتيكال كان شي حاجه اون. وي الكاميرا رو مين تيليشارجيو؟ Alors j'ai déjà dit, ممكن تجي شويه معطله. désactiver le son قدام l'enregistrement. Alors j'ai déjà dit بدا تكون انستالي دي برودوي ادوب تيكون عندك هاد كرياتيف كلاود. كرياتيف كلاود الا كان عندك الويندوز راه تكون عندك اونبا، او لا سينو راه تكون عندك ليكون ديالها مع لي زابليكاسيون. انت تكليكي على الديماراج راه تمشي كرياتيف كلاود، راه تتبان لك ليكون ديال كرياتيف كلاود، تتكليكي عليها تخرج لك بحال هاد الفونيتر هادي. اذا هنايا تيبين لك لي لوجيسيال اللي ديجا انستالي. اوكي، اللي عندك انستالي واللي ما عندكش انستالي. اي بليس لا كانت شي ميزاجور راه تيديكلاري لك راه كاينه ميزاجور. اوكي على. اذا هنايا تيبان لك بانه راه كاين انايا انستالي ديجا كاميرا راو. سينو تمشي للانترنت وتمشي للسيت ديال ادوب وديك قلب طابي في السيت ديال ادوب طابي كاميرا راو، لانه راه ستان ابليكاسيون غراتوي
خصك غير تكون انستالي فوتوشوب. سي اوكي. كوموند اش. اذا اون فوا من حليت ليماج فوتوشوب ومشيت ديريكتومون ديبليكيت لوكالك ومشيت للفيلتر على سيليكسيوني كاميرا راو، سينو كوموند شيفت ا بور يعني اوفرير ديريكتومون افيك راكورسي كلافي كاميرا افي دو كاميرا راو. الور جي دي هادي فيرسيون يعني 13 اوكي. غادي نبدا من لابارتي لي اون، عندهم هادو لي ريغلاج ديالي اوكي. ليماج هي تتبان هنايا. عندي لي زوتي ديالي، كل مره تتحتاج انك تخدم على شي اوتي. اوكي نبدا ريغلاج دو باز. ريغلاج دو باز لا بارتي ديال التمبيراتور الى تانت سي تي فو دو يعني ديمينوي ان بو دو لا بارتي ديال التمبيراتور اوكي، حيت عندي هنايا فخواد وعندي هنايا شود اوكي. اذا شويه شي حاجه قليله، وشاك فوا انا ما تنكثرش من الريغلاج ديالي على فوالا موا يعني مشي. واش انا اللي ما عنديش ريزو ولا هادشي تكون؟ سائلة هو كانت لوكا مسيو داكور. اي طون كلير ça veut dire la zone ديال لي طون كلير. لا زون ديال لي طون كلير على تنشوف واش خصني نقص منهم، واش خصني يعني نزيد فيهم. اذا غادي نقص منهم شويه لان كان عندي فيهم بروبليم واحد، لزت فيهم بزاف على ما تتحسش بديك الزياده في. اذا نحاولوا نزيدوا شويه بالونس. اذا ديما كنقول لكم سير كوتي دغوات اي كوتي غوش باش تحس البالونس اشنو تتعطيك. اذا البالونس تتبالونس اللي ان بو يعني اونتر ليميير اي لومبر. اي لا بارتي نوار، واش انني خصني اكليرسي لا بارتي نوار ولا نزيد نفونسي لا بارتي نوار؟ اذا نحاول نفونسيها غير شويش بشي حاجه قليله. اوكي دوز لا زون ديال لي تكستير كلارتي اي correction de voile. Et dans la partie du textile, c'est très important. Les détails qui sont là, tous les détails du tapis, du marbre, du bois, du côté du calpinage. Voilà. إذن غادي نشوف التكسير كيفاش تعطيني دوك لي ديتاي. voilà. إذن خرجوا لي ديتاي، شوفوا هنا نخليها زيرو، غدا تترجع كما كانت فلو، وكل ما تنزيد تعطيني لي ديتاي ديال اي اليمون كاين هنايا على تيخرج لي دوك لي ديتاي ديال يعني صافو دير ديك التكسير تتولي كلارينات كلارتي شي حاجه قليله اي كوريكسيون دو فوال شي حاجه قليله. فيبرونس نزيد شويه او نيفو ديال شويه ديال لي كولور، والساتيراسيون ديال لي كولور نقص منها شويه باش ما يكونش الا كان عندي شي فيغ ديفيرون ولا كان عندي شي كولور ساتيري بزاف تنقص شويه. كورب سي با لابيل بوغ هاد ليماج هادي لان ما عنديش فيها لا بارتي ديال يعني كون كان عندي خدام على شي بورتري ولا خدام على شي بيزاج، مي هنا سي با لابيل دو ترافاي سيغ كورب، لان كورب بحال الكورب اللي تنخدموا عليها. سينو عندك لي كولور الا بغيتي تخدم على شاك كولور، سينو هنا جلوبال. الا سيليكسيونيتي الكولور روج بغيتي تنقص من الروج او لا تزيد ساتيري في الروج، كذلك الفيغ اي بلو. على حنا بغينا يبقى جلوبال، اذا نحاولوا نزيد شويه ديال يعني تنغونفورسي داك الكونتراست اللي عندي على ونزيد ضو شويه ونحط هادي في لو ميليو
إذا شوية من لازون ديال لو نوار اللي ما نظلمهاش بزاف، نزيد الضو شوية. نقدر إلا بغيت نإليميني شي بوان نخرجها، كليكي غليسي بوغ يعني سيبريمي هذيك البوان. فوالا اوكي. اذا نشوف لا زون ديال لي ديتاي. اذا هنا نيتوتي ريديكسيون دو بروي. هاد ريديكسيون دو بروي في البيرسوناج وي، الا كان دوك لي بوان سيرتو انت ملي تتصور سوا بلاباري فوتو بالتليفون على تتكون في واحد لا زون اللي هو فيرمي، تتزيد في داك الايزو. ايزو تعطيك هذوك التخاماج. الا بغيتي تنقص منهم هذاك التخاماج، ملي تبغي تنقص منهم، وانتم ملي تكونوا خدامين على لوجيسيال كوم ارشيكاد فوالا، وتدير الغوندي انيكمون من الموتور دو غوندي ديال ارشيكاد اللي هو طبيعه الحال عنده علاقه بسينما 4 دي فوالا، تعطيكم هذاك لي غران فوالا. حتى ستوديو ماكس كذلك. اذا الا بغيتي تنقص من داك البغوي تتمشي للريديكسيون دو بغوي وتتحاول تنقص منها. اوكي شوف هنايا التكستير ما بقاش باين ليا بزاف. اذا في هذا الكا انا ما محتاجاش نيتوتي عليه، ممكن نزيد باش تتغونفورسي لي ديك التكستير ديالي، تنزيد تتغونفورسي لي ديك التكستير فوالا. ريديكسيون دو بغوي حتى هي ما محتاجاش في هذا الكا. ميلونج دو كولور، يعني انت تشوف لا زون ديال ميلونج دو كولور فوالا. اذا الكولور اللي غالب ليا هنايا اوكي، نسيليكسيوني هاد جون اورونجي يعني بليز او موان المهم جون فوالا. في هذا الكا نقدر نسيليكسيوني ليه هاد البيبات ونكليكي على هاد لا زون هذا كوم كوا عندي بروبليم في هذا، درت العلامه وعطاني يعني عندك الغوج الفيغ البلو اوكي. ابخي نحاول نابوي على الت منين باغي اولا شيفت منين باغي ناخذ الكولور. سافودير بغيت ناخذ هاد البلون ولا هاد البلون اللي تحط لي على هاد لاتانت اللي كاينه هنايا كامله يشونجيها ليا. اذا انا ابوي على شيفت، شوف حتى البيبات كيفاش تتولي اوكي. سافودير غادي تاخذ من هاد الكولور، شوفوا معايا مزيان. سون شيفت بيبات عاديه على افيك شيفت شنو تعطيني اوكي. اذا شيفت وانكليكي على هاد، سينو انا مسيليكسيوني نقدر نبقى نلعبها على الريغلاج ديالي من هنا. اذا شيفت وانكليكي اوتوماتيكمون كيخصو يشونجي ليا يعني بحال اجوتيت على. غادي نحاول يعني نزيدو البلايص، عاطي البوان الاولى وعاطي البوان الثانيه اوكي، ونحاولوا نشوفوا يعني الريغلاج ديالنا كيفاش نزيد يعني الضوء ديالي. نحيد بعدا كاين هاد بيبات، نحاولوا نلعبوا هنايا لاتانت ساتيراسيون، ندي ساتيري بليز موان واحد شويه ونزيد الضوء واحد شويه، مصورش ليه بزاف. كل ما ساتيريت بزاف على اساس انه ما يوصلش ليا لشي بلايص اخرين، يعني عاطي هاد لازون وهاد لازون هذا. وانا حاول ما تمشي لا عند الفيغ ولا عند الجون، فلاتان ديالك خليها عاديه، غير تنقص من الساتيراسيون ديال دوك لازون ديال هاد الكولور هذا اللي هو سيليكسيوني. وهنا تنزيد اكلارسي بليز او موان. اذا او نيفو ديال الفيغ سي تي فو سيليكسيوني لا زون ديال الفيغ، ونحاول هو غادي يشيرشي في لابارتي ديال الفيغ، سيرتو في هاد ليما، سيرتو في هاد الفيغ اللي كاين هنايا، هاد لي بلانت صغيورين كاينين هنا وكاينين هنايا فوالا. حاولوا يعني ديساتيريو واحد شويه لاتانت او ساتيراسيون اوكي. إلا بغيت نإكلارسي شوية تتشوفوا غير الفيغ هو اللي تيتوشا. أنا نزيد نزومي ليكم هنا خاص كده كل ليميت ديالو. شوف هاد الفيغ اللي كاين هنايا كل ما
نقص منه، وكل ما زدت يعني انا ندير ساتيري الفيغ شتي كي ولا هنا ساتيري شو كي تيولي. اذا تنحاولوا نقصوا منه باش ما يبانش. فوالا نزيدو نيكلارسيو شويه. اوكي بون موا. فوالا اوكي. اذا ما تنظنش شي كولور اخر لانه ما عنديش، صوف الا بغيت نغونفورسي في الماجنتا اولا في يعني في لورونجي اولا في الغوج. على نزيد نساتيري واحد شويش، نزيدو هاد النيفو، وهذا كذلك نزيد نساتيري واحد شويه باش نخرج داك البوا وداك الباركي اللي عندي هنا. شي حاجه قليله باش من اي فوالا. منو باقي عندي واحد البروبليم اخر، هو الكولور اللي كاين عندي هنايا. فوالا اذا خلقت واحد ليكيليبر افيك شيفت يجي كليكي باش يلا يدير لي واحد ليكيليبر، لانه بقى هاد الحيط فيه يعني تيتعالج ليا بزاف البلايص، صوف هاد البلاصه اللي بقى الضوء اللي كان ضارب ليا هنايا في هاد العود بقى انكريستي على حتى هاد لابارتي هادي اللي كاينه عندنا. اوكي الوغ بقاو دي ستيل اخرين بحال كالر غراديان، تيعطيك واحد لي سيركل الا بغيتي يعني تمشي بعيد في لي كولور ديالك. مي جو بريفير يعني با دو ترافاي على هادي، خليتها تقريبا في الميليو. كذلك في لا زون ديال طون فونسي طون كلير. فوالا وهذا ريغلاج جلوبال. اذا جي فيرمي هادي اي ميلونج دو كولور غراديان نديزاكتيفيها كون كوا باش يلا بحال ما بغيناش يعني يكون عندنا في هذاك الريغلاج. Et la zone de l'optique, c'est pas l'appel. Géométrie, c'est pas l'appel. Effet, si tu veux, taille, c'est pas l'appel. Étalonnage. عندك هنا لي كولور اللي مازال عندك فيهم بروبليم، تحاول ما امكن الله هنايا كولوري طون فونسي الا بغيتي تزيد شويه في الماجنتا. اي روج بريمير حاول شوف الى زدت في هاد لا زون، لا بغيتي تساتيري بليز او موان في واحد شويه. La partie entre le bleu et vert jaune. Voilà. Et on s'attire واحد شوية. نديساتيري واحد شوية. Et bleu primaire. نزيد شوية ديال البلو. ونساتيري واحد شوية. اي اوكي. maintenant غادي نشوف في هاد لي بوطون اللي كاين عندي اون با، غادي نكليكي على هنايا تيبين لي لوريجينال موديفيكاسيون. لوريجينال موديفيكاسيون شتي بان لكم دابا؟ سينون نعطيكم لي دو زيماج. شوف لوريجينال لوريجينال اي موديفيكاسيون تيبان لكم؟ وي تيبان لكم فرق كبير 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 بزاف. ها اش بغيتي؟ بغيتي الوسخ ولا بغيتي النقاء؟ اشهار نديرو اشهار ديال تيد ولا اومو؟ شفتوا الفرق؟ شوف هاد لا زون هذا بارابور سات زون. اذا ما ندير لكم اوكي. شوفوا الكالك لوريجينال موديفيكاسيون. لوريجينال موديفيكاسيون. فوالا هادو لي لومب قلت لكم يعني ديجا كنا درنا واحد ليكزامبل في ليكول. سير غير جوجل وخذوا يعني لانز فلار. لانز فلار. لانز فلار دير ايماج
جوجل تعطينا شي حاجه غراتوي et après دير اوتي ودير غران اوكي لانس فلار وشوفوا شي حاجه اللي انت ما تكونش معيقه ديال الدار فهمتيني لانس فلار بوغ فوالا اذا سينو راه كاين دي سيت مثلا شو هنا 20 لانس فلار بوغ فيزيون ا تيليشارجي فوالا هنايا 3 دي في اف 3 دي في اف يعني سي با نقدر نشوف بوم كليكي pour ouvrir un nouvel angle إلا كان انتريسي فريمون غادي يعطينا شي حاجة gratuit avec qualité supérieure ou facile à télécharger 3D VF. Il y a l'accueil, magazine, emploi, les studios et les écoles. يلا ورينا شنو عندك باقي ما بين لينا والو عناش اذا بور لانستون ما تيبانش داكشي اذا ما عندي ما ندير بك نخدمها مع جوجل سي جوجل راه فيه ثقه تامه اذا كبحال هادي هادي في لا ناتور يعني بوسيبل في لا ناتور ولكن وسط زون فيرمي نو كاينين دي بي ان جي يعني الا كانت هادي بي ان جي جي كليكي سير هاد ليماج هادي تنشوف هنا فري بي ان جي فوالا غادي نشوف واش زعما كاين ترونسبارون بوطون دروات انغوجيستري ايماج سو عطيني لا بوط دو ديالوغ ونتاكدوا واش عطا ليا ايماج جي بيج ما عطاش ليا صافو دير غادي نلقى فيها هاد لي كارو غادي نلقاهم فيها اذا انولي سي با لابيل غنسيليكسيوني ايماج اخرى نشوفها واش فريمون تا هي بي ان جي هنايا ايماج بين بوان كوم بوطون دروات enregistrer l'image الا كانت PNG ok sinon je cherche directement des images comme ça voilà ولكن ما يكونش فيهم ان شاء الله ما نبقاوش نضربوا معاه اوكي voilà ok alors je continue de télécharger voilà هذه اللي فيها الفلانس فلار مجد si tu veux de travailler avec ça bouton droite enregistrer les masseaux et si هذه عطيها لي بي ان جي سي بيان document lens F-A et ok si tu veux désélectionner notre هادو راه كاينين غير في فري بيك هيا فري بيك si tu veux de cliquer إلا كانوا ماشي جولد تقدروا تيليشارجيهم مي جولد تيليشارجمون باساج ديال يعني إلا كانت شي حاجة او جي با ما بغيتهمش يكونوا فيكتور فوالا حتى هادي مزيانة ولقيتو ديطاي شوية كبار سينو نجي هنايا اوتي تاي غران هو يدير لي الفلتر تيفلتري لي زيماج فوالا هادي تاهي مزيانة bouton droite enregistrer
l'image est déjà enregistrée. Lens 2. Ça fait rabat juge. Et après, le Photoshop. Et ouvrir, commande O. Directement le doc. Lens 1, ici 2 et ouvrir. Alors, il est très important, quel que soit noir, c'est très important. Il est d'être négatif, commande I. Ce qui veut se faire, commande I. Voilà. Il donne garder le noir net pour masquer une superposition le mode de fusion de la calque. Donc, غادي نجرها ونحطها في الماكيت ديالي. كيخصني هنايا في الباليت كالك لو مود دو فيزيون هي لا زون ديال نورمال. تكليكي عليها et après تدير superposition pour cacher tout ce qui est noir. Commande T, transformation. Là, et change la taille et déplacer à change encore la taille et déplacer à c'est génial ça. Et voilà. Ok. Nahdo, deuxième modèle. Ok. Cliquez, glissez. Déplacer là. Commande T, transformation. Change la taille. Et encore, change la taille. Voilà. Dire OK. Change le mode de fusion avec superposition. Et déplacer là. Si tu veux de garder les couleurs, ça c'est en bleu, ça c'est en orange. Alors, je peux supprimer le premier. Et j'ai gardé les faisons avec la clé. Sinon, tu peux changer image, réglage, dans noir et blanc. Voilà. Et dans le noir et blanc, ça me dérange. Ok, parce que j'ai rectifié avec le blanc de l'image. Et donc, c'est gardé les lenses, les lampes d'Eli en couleur blanc. Ok. Et donc, j'ai OK. Voilà. Et tu dupliques le calque. Juste appuyer la Alt pour déplacer une main. Encore sélectionner premier calque, Alt, déplacer une main. Ça, une fois tu fais un essai les logiciels 3D pour faire rendu comme ça, de la même technique qu'ils ont au Photoshop, ça prend un peu de temps. Alors, Photoshop, tu peux éliminer le rendu. Photoshop, pour عندك باش camoufler. Et voilà. C'est génial ça. Encore, j'ai fusionné tous les calques de Lens avec groupé, j'ai sélectionné et tu cliques sur dossier pour grouper. Voilà. Désactiver les deux calques et regarde l'original. Et avec la modification, le hayat. Encore prendre un nouveau calque. Là, tu peux ajouter 30 pinceaux et cliquer sur la couleur du premier plan et cherche un jaune plus ou moins pistache et cherche réglage du pinceau. Voilà. 50 ou la 60. Avec l'opacité 100%, fixe 100%. Et tu cliques là. Voilà. Prendre un nouveau calque. Et déplacer le blanc comme couleur de premier plan. Change la taille. 60 et 30. Et cliquez entre le milieu. Et voilà. Si tu veux travailler avec les deux calques avec, sélectionnez les deux calques et cliquez là, grouper et changer le mode de fusion avec incrustation. Incrustation et regarde. Désactivez le groupe et activez-le. Désactiver et activer.
Là, si tu veux de changer la taille, commenter. Appuie juste sur la touche Alt et encore, tu peux ajouter lumière et valider. Dupliquer le groupe et déplacer-le. Prendre l'outil déplacement, déplacer là. Monsieur, Génial ça. Oui. s'il te plaît واخا تعاود هذا آخر حاجة درتيها حيتاش Je peux dire l'enregistrement. Ok, maintenant, cette réglage, c'est magnifique par rapport à ça. Ça et ça. Ça et ça. Ça et ça. J'ai stoppé l'enregistrement. Je suis fier de faire le résultat dit. Et please, travaillez à la vidéo, please. C'est très important, yani. J'arrête. Et نتمنى انكم تخدموا على l'exercice لانه c'est très important يعني لكم.